حنا بالنسبة لنا جينا للحزب، بغينا نخدموا الحزب، لان حنا كنشوفوا اليوم اللي غتكون الانتخابات. اش قلنا؟ اش غيقولوا هاد الناس الا مشينا عندهم؟ كندخل لينا كنقول يا ربي صوتوا علينا، اش نقول لهم؟ اشنو هاد النائب البرلماني بالنسبة لنا حنايا راه ما عمرو شاف الناس. ربما هو عنده الحق، ربما ما نعرف، ولكن ما عمرو نزل ال terrain باش يشوف الناس. ما كاينش. عيينا في التليفونات، عيينا في الاتصالات، عيينا، ما كاينش. حتى الاجتماعات اللي هي رسمية في العمالة ما كيجيش، وكيدير فيها العمل. كيقول انتم البرلمان ديالكم هاد الناس كلهم كاينين، البرلمان ديال البرلمان. انا باش ما ديال البرلمان ديالنا حنا راه عنده الاجتماعات وهو رئيس اللجنة الداخلية وكذا، هو في الجهة وانا راه ما يمكن شيء. المهم كانت القضية هكاك 4 سنين، 4 سنين الحزب ماشي هو هذا. حتى ذاك النشاط وذاك النمط اللي كنا خدامين فيه ما بقاش. الناس اللي هضرت معاهم، انتم كان فينكم انتم؟ يا كنقلبوا على البرلماني ديالنا، كنديروا التليفون ما كيجاوبناش. ملي قلت لي قال لي ودي انا راه ماشي مديور باش نكون في زكان، انا مديور نكون في البرلمان، انا دفاع في البرلمان. ما بقى عندي ما نقول. انا بالنسبة ليا هزيت يديا، ونزيد نقول لكم انني انا كنقول عبد انايا انا امين اقليمي، راه الاقليم انا اللي مكلف به حسب القانون ديال الحزب. امين الاقليمي هو اللي مكلف بالاقليم ديالو. انا بالنسبة ليا ما عمر هاد الناس استدعوني. ما كيكونوا الاجتماعات في زكان ما كيستدعونيش، كيكونوا الاجتماعات في القلعة ما كيستدعونيش، كيكونوا الاجتماعات في التشايره ما كيستدعونيش. كتكون شي حاجة اللي هي غتمشي للرباط باش نخدموا حنا على الناس بحال الشبيبه، حنا جاو دار داك الشيء اللي بغاو، ما صارتوش معايا. اذا حنا بالنسبة لنا سله المهمول المهملات هذا هو. ما حنا بالنسبة لنا هاد الناس ما بقى عندهم بينا غرض. ديك هذاك شيء ما je peux pas travailler dans conditions pareilles. راه ما يمكنش. انا غادي نخرج نكون ضدكم، ماشي ضد الحزب، انا غادي نقول ضد الاشخاص. ما الحزب بدا انا باقي كنتمي للحزب الى يومنا هذا. هذا الشيء اللي كنهضر معكم دابا فيه، انا راه باقي كنتمي للحزب، والحزب ماشي ديال حميد ولا ديال عبد القادر، ديال الجميع. كاع المغاربة اللي هما منخرطين فيه راه هو الحزب ديالهم هذا. ماشي يقول لي انا شي واحد لا انت اسيدي نمشي نهضر مع من بغيت، ما شغلك حتى فيا. انا نهار بغيتيني الحزب انا موجود، ولكن باش انت تجي تقول لي واحد الهضرة اللي ما يمكنش. كانت اجتماع عامة وكان الناس مجتمعين وكانوا الاخوان، وواحد من الاخوات اللي هي جهاد، وهذه ربما انا غنقول لكم هذه مرتي باش ما نخدموا شيء. هذه مرتي هي رئيسة الجمعية الدائرة الوطنية، لا الجهوية ديال منظمات النساء. هذا حتى هي ولا بد راه الجهة هذه راه ولا بد اللي كيطرا في الجهة ولا بد تكون على يقين شنو كيطرا. ما عمرهم استدعوها. هذا كيعني اننا حنا بالنسبة لنا العائلة ديال مولود راه تنسات، ما خصهاش تهضروا معاها مزيان، خليناهم ما كاين مشكل، لان ما كنهضرش انا مع الاشخاص، انا كنهضر مع الحزب. عيينا ما نكتبوا ولا من تنادي. حتى عيينا، قلت الدراري جمعتهم في الدار عندي، قلت لهم ودي راه ماشي معقول وانتم كتقولوا كذا، اش غنديروا؟ قولوا لي اش بغيتي نديروا؟ قال دير اسيدي بكتب بان حنايا راه بغينا نتلاقاو مع القيادة ديالنا في الرباط. قلت لهم انا غادي نكتب، كاين معنا الكاتب ديال الحزب. كتبنا وسنينا وديتو انا بيديا حتى المركز الوطني، المركز ديال الحزب، عطيتو avec accusé de réception. ولو شي حد جاوبنا. حتى من بعد ما الا كان شي واحد اللي هو في الحزب هي انايا، لان راه ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعة من الاحزاب اللي جاو كيسايموني. قلت لهم انا لا، انا باقي حزبي، باقي في الجرار. راه ما يمكنش نقول لكم انا ما يمكنش نعطي حتى شي واحد نقول انا باقي في الحزب. انا غادي نناضل كما ناضلت في الزمان، انا غادي نناضل ونوصل صوتي للشعب ونوصل صوتي للناس ديال إنزكان وهما يحكموا. ولكن باش نجي انايا نكون في الحزب ونمشي نضرب في الاحزاب الاخرين ولا نخدم معاهم، ما يمكنش. هاي كملناها وجملناها، درنا اجتماع ربما ديال التصرف، كاين ربما ديال التصرف، هضرنا كل واحد فين هضر. امين الجهوي هضر، ملي هضرت ديك السيدة اللي مكلفة بالنساء قال لي انا بعدك اسمحي لي ما كنعرفوك كاع، القضية الحزب راه ماشي ديالي انا ولا ديال حميد ولا ديال رضمين ولا ديال عبد القادر ديال الجيلاني، ديال جميع المغاربة اللي منخرطين فيه. انا بالنسبة لهاد الناس هادو اللي كنحس بها انايا هو هذا، انا ما رضيتش بهاد المهزلة اللي كاينه دابا. واش يكون عندي البرلماني ويقلبوا عليه الناس وكيمشي لعند البرلمانيات اخرين كيقضيو الاغراض وحنا ما عندنا باش نقضيو الاغراض؟ اسمحوا لي، راه حنا هذا هو اللي قلنا راه غادي نوصلوا غدا فين غادي نعاودوا نطلبوا ونبوسوا وما نديو والو. راه هي هذه. انا راه واخا معاهم في الزيار، واخا معانا نخاصم معاهم، ولكن ما نرضاش راسي والحزب ديالي باش ينهزم، انا ما نرضاش. وهذا هو اللي كنقول، هذا هو اللي كنقول عباد الله، راه غدا راه غادي يمشي لنا المقعد، غادي يمشي لنا الكرسي ديالنا غادي يمشي.